بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونحفد ونرجو رحمتك ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك
ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق صدق الله العظيم.